السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. باينة بلي راني غايب عليكم بزاف، vraiment سمحوا لي خاطرش غبت بزاف، vraiment بزاف، 4 ايام. والله غير المشاكل تاع la connexion، ماشي نتوما السبه. خوتي، جينا لكم فيديو جديد تاع Delta Force. كما راكم تشوفوا عندكم هنايا les modes. نبداو نفهمكم les modes après. عندكم mode الحرب و mode العمليات، mode هذا Black، وعندك عاصمة التنين، وعندك ساحة العيش الفائرين ولا شنو، وعندك هنا مباراة صوت الجماعي. دخلوا الحرب، طور الحرب، ديروا بدء لعبة. يا خاوتي، دوكا تقدروا تقولوا بلي هذه première fois هي اللعبة. طلع عندي 8 شهور ملي ما لعبتش، عندي بزاف. دوكا نشوفوا هكا عندكم الشخصيات كايتيك، هذو الاحداث. لو نسيو نبداو بالعقل. شوفوا، ندخلوا الخرائط قبل نوريكم les modes اللي كاين في طور الحرب هذا، نوريكم اللي كاين les modes كشو زعما الصوالح كايتي. عندكم هذا هجوم والدفاع، مباراة وموت. انا نلعب هجوم والدفاع، ولفت نلعب من قبل 8 شهور. هذا mode جديد نخاوت. نوريكم الخرائط. انا شو هذه هي الخريطة اللي تنبغيها، صبر دوك نوريك. دوكا كاع هذو خرائط. الخريطة اللي تاع نبغيها انا هذه تاع الصعود. شوفي كيفاش خاطر نبغيك vrai ال graphique تاع اللعبة هذا شي يكون. نديرو حسنا، نخيرو هجوم الاخر، نديرو جاهز، نبداو partie. يا ادخل ادخل. هاي والله دوكا تبدا ال partie خاوتي، ان شاء الله يبدا به la connexion. انا والله بدا هكذايا. نخير انا الشخصية الاسطورية هذه، نحسها تاع Call of Duty. خاوتي، شغل تقعدوا تقولوا التجربة الاولى تاعي، وما تنسوش تقولوا لنا les jeux اللي نلعبوهم. ما تنسوش ديروا لنا like واشتراك. نشوفوا اللعبة vraiment تبان شي كورة. تفرجت عليها عند واسمو هذاك السيد قاعيتي ابو فله، بانت لي مليحة، بصح هذوك صحاب البيسيات. انا ما شكيتش تجيني بهذاك الجرافيك تاع جماعة البيسيات تماك، شغل تبان مليحة. ونخلي لكم رابط تحميل هذه اللعبة في صندوق الوصف، نخلي لكم رابط اسمك هكا الانستا تاعي وكلش. ندخلو نخيرو سلاح اخاوتي، normalement مازاليش فيها هكذايا. ندو هذا السلاح، نديرو جاهز، نديرو النشر، خيرو بلاصة نصوتيو فيه هذه النشر. هنايا ماشي تاع احتلال العالم، مازال نشوف كنت تلعب انا تاع احتلال العالم. هنا اللي يجيب بزاف kill. تصبر تشوف، عندي بزاف، راني bot فيها. شوف كيفاش راني صوتي نلعب برك. ايه ماك ما ماتش خاوتي اللي نلعب برك، ما ديروش عليا. يا قريب يقتلني، قتلني. خاوتي، شغل طيق تقولوا باللي راني bot pro max، ستوك X3 مجهز ب shotgun وما نعرف. هيا ريفايفوني ولا شنو؟ مفيد. خاوتي، نروحو ندورو، ما على بالش راني ندير انايا، نصوتي وحدي وحدي. ما نروحو تشوفو من انا عجبتني الطريقة هذه، تبان لي بلي كاينين منا عباد. نروحو تشوفو خاوتي هكذايا، نرفدو شد السلاح تاعنا، ما نعرفش اسمو. ندخلو، تبان لي لعبة مليحة، شو الجرافيك منا ملك وعليها لعبة تاع تليفون بي خير من Free Fire كاع، Free Fire Blue Strike تاعكم هذه تبان شيكور. ما تنسوناش ان شاء الله ال like والاشتراك، وما تنسوش comment شباب. والغدوه normalement نسي نحط لكم فيديو تاع Fortnite، اذا ما حطيتوش حنطول شوية خاطر la connexion تاعي. هاوليك بنات، هاوليك بنات. سلاح سلاح. موت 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 موت. yes، قتلتو خاوتي. تخبى تخبى تخبى. قعد نبرك هنايا، نبرك، برك باش برك الجوار اخوتي. نروحو، طلع دمي بالحق. yes، وشوف، هاوليك هاوليك هاوليك. non، غدرني يا خاوتي، ما تقولوا ليش غدرني وزيد يزحف وما على باش شبيه. يا زحي، معليش، انا ما نعرفش اللعبة، ما نعرفش اللعبة. شنو نروحو منا اللي كاين رايبة على بالي، خاطر مادام كيمت الطريقة اللي نروح لها بالكل. شفت، قلت لكم اخوتي. ها ها ها، قريب ومت، ماشي قريب. وعلاه نقول قريب؟ علاه؟ اي والله رايا فهمت النظام يريفايفيو فيا ولا يعني نوض وحدي automatiquement، ما تفهم فيها والو اخوتي. الايمو يطلع وحده، وزدت نوكيت مرة واحدة اخرى من نفس البنادم. استغفر الله يا رب. اخوتي، يعني نموت به به. اش راني ندير؟ اش هذا؟ شوفي، نوكي هكا، نمردو نوكي مليحة ما نبانلهمش كاع. شنو ندير انا؟ نصرجي سلاح خاوتي، يعني نسراقة شوية normal، ما ديروش عليا. دوك يخرج لي normalement واحد. ايه ومقعدة وقاعدة خاوتي. نوكي خاوتي، بينات ال aim ويطلع وحده موش باغي قاعد يتحرك يا اخي. joueur يا اخي، تحكم واعر، ماشي موالف، موالف تلعب Free Fire. Free Fire خفيفة يا خاوتي، والله ما والفت. صبرتو صبرتو، تصرجي سلاح. خاوتي السلاح سلاح، Deagle Deagle، ما نطيقش كاع نقتلو بال Deagle. واش راني حنموت، راني حنموت. اي والله نمرت كفاية. صار شي سلاح بالعقاب اوليك. سيي سيي سيي. اي والله نوكيتو. كيفاش تعرف اخوتي بلي نوكيتو؟ تخرج شغل من تحت هكذا، يزيدوا لك النيمراوات هاك كيما هذه، يخرج لك جمجمه وانا كتبوا لي 180، طما 180 تنوكا هكذا اللي فهمت انايا، خاطرش هكذا يحسبوا الكيلات وكذا. تفرجت عند ابو فل، وليت تشوف شغل عندي بزاف اللي ما لعبتهاش، بصح شغل نرجعوا الخبرة تاعنا قاعدتك. والله كاش نهار نحلكم la chaîne تاع هذه ال jeu. بصح راني حنفاصيها خاطر راني gaming. وما تنسوش ديروا لنا like واشتراك يا خاوتي، وديروا لنا like واشتراك. على بالي على بالي على بالي بي ما ديروا. صار؟ واش صار؟ يا يا صبرتو، نوكي نوكي، yes، 115 دماجي دماجيتو مليحة. نوكي خاوتي، بديت نوكي، بديت نتحسن في اللعب. انا 70 70 70 kill 70 kill، انا كيف كيف دماجيتو 220. راني في ال damage نجيب، في ال damage نجيب. اش راني ندير؟ اش هذا؟ اش راني ندير بالموس؟ استغفر الله يا ربي، واش راني ندير بالموس؟ اضرب بالسلاح، اضرب بالسلاح. دوك نتروكا، يا ربي ما نتروكش. حسيتها غدرني يا خاوتي، غدرني بينات، بصح غدرني. وليت كان نبدلو سلاحات ما عجبونيش، نديرو هكذا انتقال الى عتاد، ندخلو عند السلاحات، نخيرو هذا Jigsaw كيما الرفرف على بالكم، نديرو النشر، نروحو نشوفو السلاح هذا اذا مليح ولا خاف. إيه نطيق نبدلو scope، عندو سكوبيات ما نعرف. Sniper، جبت sniper، مش تا يطرطق، لا نقعد غير نتكي باش يطرطق، دوك يموت. حسيتها. وليت نبدل سلاح خاوتي، نجيب ال Groza. شوف شغل على حسب الاسم هنايا، شغل ندخلو عند ايتاد، ندخلو هذا هاوليك ال deuxième الجهة قدام، هذا يبان لينا Groza، معليش انا نسميه Groza من عندي، مديروش. هادي السلاح هذا مليح، اي والله مليح. موكيتو، معليش معليش، موكاني موكاني موكاني، normal normal. صبرتو صبرتو، نبدلو scope، نبدلو scope، اي والله هكذا نديرو بلا scope، damage knock direct، نوكيتو 215. اصبر نديرو هذاك ال scope تاع واحد شغل مش تيصومي بعيد. اي والله وراي السلاح هذا مليحة. هذه اللعبة اذا ماش غلط، هاي خسرنا، مازالنيش في اللعبة هذه كانت اسمها تقدر تركيبة السلاحات وما نعرف. اقدر partie خسرنا، خسارة يا خالتي، فقدت الجميع اللقطات وتعرف شحال دوكيت هذا ال partie قعدت 6 وما نعرف كاين التعليقات هذو افضل فريق، هذا هو ال squad اللي حكاتك اخوتي. نعاودو نولو للردها، la connexion عيانة. واش دير اخوتي؟ قولونا اذا جا الفيديو هذا مليح في les commentaires، مدونا الراي تاعكم في اللعب تاعي، même si على بالي بلي ما تعرفوش هذه اللعبه. انا حنخلي لكم الرابط تاع الانستا والفيسبوك تاعي والتيك توك اذا بغيتو. ونزيد نخلي لكم رابط تحميل اللعبة الاسطوريه. نشوفوا كاع شنو هذا، ما نعرف شو راني استكشف اخوتي، تقول لعبه جديدة ليا، والصح جديدة ليا، عندي level 15، تمسخرش. شنو قاعد كندير الاحداث هذو من قبل ما نخرجوا ونديروا استلام الكل، خاطرش راني حنفاصي اللعبة كما راكم تعرفوا، خاطرش راني ندير ال gaming، ندير نانستالي فالات خاوتي. تمنو تدي 1 جيجا، شو هذيك الفوتو تاع الدليل. و خاوتي دوكاتيك واش نقول لكم، هذه هي الفيديو تاعنا تاع اليوم.